زوز قران أفكر قنيه دران الهدرية جويد إسعان تعمم تجي جويد إكسال كلاشنيكوف قلجبيس إيه غساقي أقلاغ le 21 novembre 2021 القبايل أثي قبايليين سسويح تسنتو عارف اللغ مليح مليح الحبوس النغ شورن دي قدي إنسان دير قزن دي الخادث إكسنن دا شون إذي الحق قدونيت وبغينا راه الباطل أثني شهور الحبس أقلاغ قريب 6 سنين ياكي تورا قمي كوماسين قارن إكادي سانك قراين سن دا شارع دينين أمشارة سيدي الدونيس العالية إذا غاشين سن يوراون سن يوراون سن إتموت القبايلة كن مثلا أثني ذك الحوس أرنو أراولنا غيتمتاثن كد بحوريني وإذا كداغني قد يوضوس إذا غادا سن نخدمتي مقبرتان دارا أنتروح غورسن مرسان كسكواس 10 بردان كسكواس بلي أني دنزورة شوري موتن كد بحور أشي ثني قوينا ثني شرحوس إيا غساقي شادي سكيد بك أحسن ومغارقين فالونسيان إكتموت القبيلة ذا مغارق والما تغيوان تشلاضن إذو قبوينو غير وندد تروح على السوق لقوا قبل 54 أرتورا يعمر السوق أرتورا إلا السوق السنين الحد السنين تورا يومين قدور إيه غساقي ذا شرا دينيغ القبايلة ثي قبايلية أضروح الصوب هذاك سارينا أكويا إمارة دينيغ كان لي دات إذا قد تعقلم مهدا كنا ربي أفاشي في الهدرة أسقواساقي غقلاغ 191 سنة ياقي قميد روحني نقوراني غيطفن تمورت القبايل تموراني ناضين نسدو غداك الفيرماني ثم قرانت صافي 191 سنة قميدوسان إدرسنا في سيدي فرج الجزائر الوندة ثلاث مدينة كيما قال الجزائر سيدي فرج إميراد حقا للسانك جويي 1830 إيه غاقلا 2021 صافي 191 سنة إيه الفيرماني ثم قران تسكا 8 سنين باللي دينيغ نكوني دوي ذاك ندير روحنا 1830 والموسم دي سبحاننا اللي نسن تيزكزاوين ذي القومة أبرانية ديوسان 1830 القوم اللي فيرماني ثم قرانت عندها تعيش دينا أربع القومات القبايل ثموت القبايل إيشاويين إترقيين مصابيين دوارب الدوكلن كسويحتني الدوكلن إن ناس نيوي ذاك نسعنا كنا اللي نتيزكزاوين ودموين سندي شبحانا نقرأين سنوك محسود أشكوحة وراغ أشكوحة شبحاني سعان ناس انت مورت الناس انت مورت هاكي ماشي نون إذا قد غادي مروان كام أكين البحر وغادي تروان روح 8 سنين دعايا ديالسن عطاس إقموتن عطاس يكتوا حبسن عطاس يكتوا جرحن روحن أسقواسن 62
1962 يروح عنده. تيني سنقال لانديبوندونس كواشوتس نكخواري ماشي لانديبوندونس رانا تيديس ذاك الندوالة أقدر نروح تبرتي قرينوني وكاد نون أربعة موراقين لندا القبايل يشاويين الترقيين الوعرب خمسة مورا تبرتي قرينون وإذا كني قيمن 132 سنة روح عنده. إيتورا أقدر 59 سنة ياكي ألا نتنا بلي غادي يدير الحق، غادي يدير لانديبوندونس الحق، خاطر ولاش قيد لانديبوندونس كواكاد أكادي يشبح النك وروح عند الفيرماتني تيزمريني غيدوراني تيمدينيني وغادنت كويداكني إن الراكن بلي زي القبايل يشاويين دي ترقيين دي مصافيين دويداكي تفنت ثمورتورا إثالوفت الباطل أم قران زويكي إلا أنا كاك 59 سنة ياكي يخدم الباطل أم قران أكثر قويداك إني قيمنا كان 132 سنة أديني غاول كان يسهل وإذا كني قيمن 132 سنة سلا يوثاقي ولاش وين أديني ذي الكتب أديني يحسن أقليك سكدبا قارغ دايما وغري غرا قلا مركشم عليكم مي احسب يا ربي لات الحوايج إذا طلع يخنت تميزو فوالا تحسيسو ومازال سكت الشط وإذا كني وخدمنا الباطل وخدمنا اللعاني إوكاد إيجورار إيبرزان إيزمريني تنقدين إوكاد خدمن تكنو شورا 59 سنة ياكي أتان شوغال سموت القبايل إيجورار تسرون تمدينين تسرون إبرزان تسرون إغزران تسرون كلشي تسرون الغاشينس أثنيت قد حبوسا كويت الغاشينس مزيت يقعد يسعى 18 سنة أرمضة 30 35 سنة إيتورا على طيارني من سنة البحور زي الناس الدنيا تمتقومت زي الموتى يا خير على طيارن إمنسن البحور إيتورا بغي غادي نيغ القبايل تقبايليين الدور سيدي دو ناس الجماعة دي دون وقيلا نغ السبت أذروحان يقدي كان كاكيني أذروحان أذفوتين سورة دا ونديني غي قادي لان إدي دان قليلي ستني بلي غادي لين مسيو المير لي كونسيي مينيسيبال إزراتنا كل غاشي لي فوتون سنت قيمت ميدا شي بغاتي ديني غير غاشي نيرنين ولا ما تبغى القبيلة كراكوندا تلا كراكوندا للبوت إذا أنا نونكو وبغي غير ونديني قدام نربي العباد راه روحنا دي بوتيهم وسينا هذا شي المعنى الحقنا ناشي المعنى الاستقلال نا المعنى لانديبوندونس نا المعنى الحرية نا المعنى التلي أتاني بتي السينا راه ماد عبد راه روحنا دي بوتيهم الميراث عند العبد وسن إذا قاد يسنا ذا سنينين وتبوتي ترى ما إلا وقع روحنا دي بوتيك لعبت الساعة مكتيكي وإذا كني دي دان قليلي تبان لي فوتون سلانت مي وإذا راه روحنا دي بوتي أما يلتدات شكرا الزرما الغاز
نغتم تروح تكشم البيرو دفوتا توتيت وموا 5000 فوتو إوزكا مي قادني روحنا كني لانجليليست سلي فوتونسن وذاك اللي داغني وزكا أزكا ذا شي المعناس قابل ويا في 10 سنة كذا سوون في 5 سنة كذا سوون في 20 سنة كذا سوون هذه لي الحساب إيه هو كيما تشوفو خطر تمورت القبايل وتفوتي ورا في لي بريزيدونسيال في البون وفوتينا راه في لي ديبيتي وفوتينا راه في لا كونستيتيسيون مي قران ثما داوتنا عم كسمانا كان وفوتينا راه فلاس إيه توري واش راه تفوتي في الميرا كاش راه داخل من الميرا شحال يبرداني فوتين هي وكون يهضو ربي القبيلة قبيليين على طلا ديجا واقيني مثلا محسوب ينقرا كويس واقيا السد هدرايا كيا السيكيا ساكيد السلاح النار ساكيد الكلاشنيكوف النار ما يهذاكن ربي باللي غادي يوضون تسوفري ثلاثة سورة إلى قا أنظر تيوت وانت فكر السنات اللي دات سور ما يكسكنا شفيا تميا كنت شفيا ساعات المعنى مليح سنات لو 1 نوفمبر 54 أرنوياس قال 1 نوفمبر 54 أرميزي le 20 août 56 السنة اللي داتاكيا سنة 1 نوفمبر سكر داكو انسدو غاد فيرميني تم قرانت بدلنا ناس باللي غير انصوف اشبحانك إيبان مي سدا ثالوف تاع عامين ابري كشكواس 56 لاني 56 كشويح ثاني لي سوسياليستي قلان و بوفوار ذاكيك تمورث فرنسا يقول إك حكمنت تمورث فرنسا إك حكمنت موراك ركوان دلان لي سوسياليست إيه تالوف تمورثني الفيرمانة تم قرانت مورث الجرم كيف غندا تدخل من فرنسا الناس هي هذا عرض غام كرفكا لوتونومي القبايل باللي خاطر الزرع حاشا القبايل يزديو غادي نقودم حاشا تمور القبايل إذا زديو غادي نساعدو تي فرنسا تيمور النظام سكيتي ذاك ولاش كرا المضرة غزدي كان زكسنت أما دي شاويين أما دي ترقيين أما دي مصافيين أما دي عربين ولاش وين يدخل يزديو غادي ندعداو أم قراني تمور فرنسا ذي القبايل ألور أنا سنية أنا عندي هذا سنفك لوتونومي إتمور ثاقي القبايل التانية إذا كي وصل فيديو نهضر اختي ديا كان نختي الزمر ما تفهم قلي فيديو خاطر كرا وين الدنيا قلي فيديو غير خدمة ولا شوادا راكسخ أرشورا زمرنا يداوين إذا عبادي قادي تزراني قادي تساندينين أيام غاراكي أحسن كين فالونسيان سني ضايا غاديني غنيختين كدا عمرتي دني غاوال ندم زكس زيني صدمق يو تيكلت قدونيتي وتيكلت مزولت يصدمق شطوخ تورا ونديني غاشوغر عبان رمضان ألو كان ماشي دا عبان رمضان إيكوكين سيداق فرنسا لحقا لوتونومي يتمور القبايل لوتونومي سيداق 15 سنة 20 سنة 10 سنين سيداقين الحق لونديبوندونس سيداق قلا انديبوندون سيداق تموت القبايل وسنطرا يا راكي سنطرا كاتورا تورو سيقيموش ما توشركاوك تريد اني ورقيمني غزرانيس ورقيمني دوراريس ورقيمت لوضياسيس ورقيمت الزمرينيس نيتين قولينيس وريقيموش ما سورة خلا كن يوقم وري اللي كراك قروي القبايلينس خاطر اسم الله نشبح عني
الوي اشهر نيغ القبايلي ديوغان دا عداونا مقرانا خاطر صغرنطين كليكود نسن يجي دفغن يقاد يخدمن الجيرة فرنسا باللي غتروح هو كينيا لا دات 54 الفاوت 56 تورا دا عبديك إكبغان أزديني غاكون معنا نسنت ذا كيني على فيديو كينو ميم الغاشي ديجا على يتقارن بزاف كيحسن يتعطيلات 30 دقايق 40 دقيقة إلا فيديو ونسعر الكوراج أسن تحسس كويس دونك إلا قيا غادا هضرا 15 دقيقة 10 دقائق داين ولكن كنس قارنا كنس قبايليس الهضورة مغالزة كسدات غاكا ديال نوايض الهضورة كيف شكات كوماسي كال حاجة أتيد ملاذ أم تمشاهوت إلا قال ما تفوق تمشاهوت نيا إذا غنتا دايفي تعطي شطوح اللي فيديوينو ألا وين طلبة أسورف مليح مليح ومغارقين تشكركم مثلا هضراني إسورا غادا وضغ ألا دات النظنين لا دات النظنين من وتسينو ونقرق دايما لا دات العالي كيف يزن تخواري ساقين 54 الفاوت 56 كيف ساقي دا غلات سنات اللي دات زيك سنت قدام ما ربي سنات حضرت تتوم لي 16 فيفري 2019 et le 22 février 2019 ساقي ماشي عامين جرسنت الدور سلما انسامان جرسنت le 19 et le 22 le 16 يوت مدينة كان إدي فغان بلي ناس بركايا ثورا شانروا بركايا كسن دي الفوتو بود في قزاخ لميرينسن كخراطا البياغ صحاب نخراطا هذا سنين يغتان ميرسن وين يرقازن دي الخلاف نخراطا يزيد الجماعة نيضنين سمو الفيرمان يسم قران توك سكرت فلاس سوخي دي ناس بركايا إيه ذيك لي 16 فيفري 2019 قرأت دايما الساون أفغانت هدرنت ألن طلعت سكتنت امزون كوماسي سلان إيه إدغاشي الجزائر إدغاشي تموت القبايل كشمن القراية كرايلان لي مارش كرايلان لي فيديو سيكي لي كلاشنيكوف لي فيديو كوشي دو الغاشيان ديال الجمعة يال الحد ذاكي على دياسبورا إلا القبايل إلا برا إسمورسني ولا الفيرمانية تم قرانت لي مارشيال تمدينة ما كليزي وزوق قايز قلت زاير قهران قسمت أنا جامي زرعت عطاس أو نديني الصح تمدينة قسمت أنا جامي زرع أرغوار السطاس لي مارش أما قل جا قهران أما قل جا ناس تيجي أوداش سانتو غاد ميما العلامة ثاكي أكسن كلش إيه سو غادي نرد في رحس بيا ربي سنة لي داتاكي 54 56 وقيدنا راه غاد غاشي الفيرماني غاد فير المسميد روحا وإذاك نساعنا كان لن تيزكزاوين إيه لا داتاكي le 16 février 2019 et le 22 février 2019 الغاشية وتسوغا راه دفير وتسوغا راه يقامنسن حاشا ما نسميها راه ديالي الحق نصح باد ناوي الحق يسارنا نسعو كرا إلا ندي الحق خاطر الحق كي يسعو بعدين نديني فوركان أم تجرى ساعة كرا إلا ندي فورك أدي يسيون الحق
كاين الجزرات عندنا الجزرة الحق، ومن بعد يدينا يندير الحقوق، عطاس الحقوق قلان، ثورة ونسعي ولاد يون، ولاش أسني ديال كاز النغض الخادة النغض ألا السفريين الزخن الحبوس وردني بنور عصين وروخيرن ني تفوناس ني أرغم ني تيزيط ني أوتون ني تزلات ونوخير نارا بغان الحق. إيه سادو فتاقيا ينحبسنا ثمورث القبايل في القبايل تورد ثمورث القبايل كانت نكين كيحسب يا ربي هادو كان نروح نشط أسنيني غارجان نكيد حصون زمر غاديني أفكري إلا ندا قبايلي غاديني نكي ذا زيري غير ما التمن غاسا تاسيني غاتان بزاف أكو زمير ضرا وزمير ضرا. إيه غيدا قد أدنا الشطوح سيدي سنغ الفير أنا رحت أنا عيونيس إيقاد يهدرن الهدرة ياكي ذي قادر دي خمن ثاقي فوق الرويس هاد نبان بلي أنت الجيل أكمل إذا عبزارة دينين ناخد نسوي ورا ثاقي فوق الرويس ناخدش ثاقي الفيرس هذا سنيني غير يا وليدي كيهضر ربي سمح هكاك شي ماشي نداكي مي حباس ثورة خاصة مساكن ملا خاصة شمال حبوسك ملا نكي أنا منك زي المحال أنو غادر فيه إيه السنة اللي داتاكي لو 1 نوفمبر 1956 le 19 février 2019 et le 22 février 2019 أربعة يا جيني جامي وغادي نتار فيه ذا 54 56 le 20 56 محرق الانترفير رمي يقول وين يبغانت ساقي 19 février le 22 février 2019 وتسو غادر الفير أرما يداد الحق ني أكني قداق أكني إيه قادي قداقنا ويدي أليس قينا ضروحان أس الجماعة دي دونا فوتين إلا قاد سنين قد يكون تغلطم مليح مليح أمشي راه تسكن موزمة ونونا زكا وإذا كني لنا كان قليليس ديجا وإذا تفروك فراسا مي وإذا راه روحنا كنا أدي فوتين ويا ونتروحو ترى زنكي وندينا نتفوتي ترى إيه سادوفتا قليا ديجا وقد 20 25 دقيقة الحصون أخمي وين كي دايما الصغارى دايما راه نحبسنا زوارشنا يموتن يتمتثن البحور يموتن يا كان ألا رنونا لا تمتثن البحور. إيه سيكلتا كيدايا كيمي زمراد أسي تسكيدبا أسي دينيا مالك رجي تخسر إيدها دعفو زمر ما هذا يتشرفم أدرنو غناس السلام الصوابا يلتكلت يقاد يتبع دايما تبع توريقيني الكتوباتي نصحينو هذا سنين يختن ميرتم قرانت إيوا راو تدارتي وقلما أساد غوك في سنة قشيش تقشيش أمغاث رقاس تمطوط أكن ملان هذا سنين يقدم أنا ربيت والما حذرتك تروحونا دي فوتي حذرتك تروحونا دي فوتي إيتغيوانتي شلانا كن مثلا هذا سنين يا لا كومين شلانا دوار شلانا نكين ودوار شلانا سدارتي وقلما أدواري وذا شلانا سين مقانا كان لا دايرة لا سوبريفيكتورينو ذاقبو روقبو إيه تغيوانتي وشلانا ذا سنين يا غيو دوار
أكون يهضر بوتبوتي ترى. أما في الميرنا مزوارو يسنو الطهر نغ المجيدة أنقارو وتبوتي ترى تخلص أدبوتيني ما نسن يليونا دير بعض توريقتيس هادي يغاد الميري مانيس دايا ريدين كدا ما نربي وتبوتي ترى ما توغ ما والو قوم غارقين فالونسيان وتبوتي ترى زايا الدنيا تنميرت ما الفاميليا نيني نو تقديمت السنية كل غاشو قسم الدرا يتقرا ورقينا كي قرا ديال الفاميليا نيو تسارتي ثاني تاس ثورو ساعة غارج كوراج ميما تيدا درغا خاطر ثاني يون ميم وقدو درغا كيف غادي يغاد مسيو المير تغيوان تشلاظن أشحال نسنا قلادين زين سيد المير تفاميلتني مي قارنا كان لا يفافاس إيه زمرغا ونديني غني غاسنيا كان قسمي اللي أثورا وزمرنا راه يدينين بلي عقلك أحسن تخليضه زمرغا ديني غير ما يفوكوش كواساكي غيتفوك لا كارتي ولا يفافاس ميم ثورا زمرغا ديني نيختي دا شحال تيكلت جامي ندما كوين دنيا نيغ بلي ان بارتي ذاك بار يخدع ذاك بار خداع كواشي قيتي لنا هو ولكن كواسمي خدعنا علي مسيلي تدرغ دايما علي مسيلي كي جامع تسوى علي مسيلي مثالي فوالا مورس الجزائر تنغات مورس فرنسا تعلم الموتيس ميلي فافاس تفاملتيس تسافيس تكمل السنغا جورناليين يدي صوفو يخدم دا جورنال بلي أمكان يفهم القوم الخشية الفيرمانة تم قران تمكن تفهم امدوكاليس تسافيس الزنزنا جورنالني أتا واندا سنسميه ذي خداعا وغليت غارة على الطلايم ذا شي يخدم ليه فافاس سورة عندي قلا عندها لا الشيعة نيك ساعة كني ديك 1963 عندها لا عندها لا الشيعة عندها لا المقدرة نيا إيه إني اختي ديتو غاد غراد فيها ذاك بال اللي طرات بهذا وندينيغ وساعة غرا ميم الكوراج وندينيغ بون شانس تتقرغر سنميرت أكرا تبعا أكرا يحملن أرتكلت النظام إن شاء الله.